Hello, our new lesson is units of length. Lesson 11 on the page 85. Introduction to this lesson. To measure lengths, distances, I have learned to use several units. فإذا هيدول تعلمناهم من الصف الثالث. For instance, centimeters, which is found on my ruler, the millimeters as well. فإذا على المسطرة الموجودة معنا بنشوف هال units of length اللي هن ال millimeters وال centimeters. Then the meters، وبعدين تعلمنا عن المتر. Meter is to measure the length of table, of room, of school playground, a field. Large distances are measured with the kilometer as unit. على اليمين بنشوف عندي 1 centimeter equal 10 millimeters، 1 meter equal 100 centimeter، and 1 km, km stands for kilometer, which equals 1000 meter. 1 kilometer equal 1000 meters. Recall، خلينا نتذكر ال ruler مرقم عليها centimeters. Okay، المسطرة اللي بنشوفها قدامنا في عليها 0 1 2 3 4، هيدول اللي عم نشوفهم هيدول centimeters. إذا كبرناهم أكتر فإذا هيدي 1 سنتيمتر، من عند ال zero لعند ال1 1 سنتيمتر، 2 centimeters لعند 3 centimeters، 4 centimeters. Okay، the length of ant، إذا نحن بدنا نقيس طولها لهيدي النملة، هل راح استعمل السنتيمتر؟ The length of an ant is less than 1 centimeter, so we need a smaller unit of length. يعني أنا هون لازم لاقي unit أصغر من ال 1 سنتيمتر. مليمتر. فإذا the unit which is less than 1 centimeter is millimeter. هون كبرنا شوي السنتيمتر لنقدر نشوف عندي كم millimeters. 1 2 3 4 5. لاحظوا هيدي الشحطة الطويلة شوي، يعني أنا هون صرت 5 millimeters، 6 7 8 9 and 10. فإذا each centimeter equal 10 millimeters. Exercise، convert to millimeters. بدي أحول من سنتيمتر لمليمتر، ومن سنتيمتر لمليمتر we multiply by 10. 1 centimeter equal 1 times 10، 10 millimeters. 10 centimeter بدي أحولها لمليمتر، فإذا we multiply by 10، 10 by 10 100. 15 centimeters بدي أحولها ل millimeters، كمان we multiply by 10، ونحن بنتذكر when we multiply by 10 we add 0 to the right، فإذا 15 وبحط لها 0، 150. 25 centimeters converted to millimeters، 250 millimeters. طيب، for long distances، شوفوا هيدول التلاميذ شو عم يعملوا. عم بيقيسوا طول الملعب، بس شو عم يستعملوا؟ عم يستعملوا المسطرة الصغيرة. كل واحد عم بحط المسطرة الصغيرة اللي معه وبعدين بده يجمعوهم مع بعضهم. What؟ كتير صعب انه نعمل هيك، right؟ فإذا for long distances we need different units. شو ال unit اللي بدي استعملها؟ Meters. Okay، فإذا we use the unit meter. 1 meter equals 100 centimeters. Objectives of the lesson. At the end of this chapter, I will be able to find units that are multiples or submultiples of meter. فإذا أنا بهذا الدرس بدي أشوف ال multiples، يعني اللي هن أكبر من المتر، وال submultiples اللي هن أصغر من المتر. Constructing this system أو ال metric system اللي بيعتمد على المتر of measurement as that of numbers called metric system. Converting the units، بدي أحول وحدات الطول units of length that is passing from one unit to another، يعني بدي انتقل من unit لل unit الأصغر منه. Activity 1. Observe the instrument of measure used by the seamstress. Describe its colored strips, then the length of each, the total length, and write down the result on your observations. فإذا بدنا نشوف هيدي اللي بتستعملها الخياطة، وبدنا نوصفها ونشوف الترقيم الموجود عليها، نشوف الشحطات وبنحط ملاحظات. طيب، فإذا هيدي هي، نلاحظ إنه مرقمة بال centimeters، وبنلاحظ كمان إنه لما نوصل بعد ال 99 بيجي عندي ال 100، وبلاحظ إنه مكتوب عندي 1M. 1M stands for 1 millimeter، which equals 100 سنتيمتر. فإذا كل مليمتر بيساوي 100 سنتيمتر، أو فينا نقول كمان كل 100 سنتيمتر بيصيروا 1 مليمتر. Sorry، كل 100 سنتيمتر بيساوي 1 متر. Okay، لحد هلا اللي صرت بعرفه انه 1 متر بيساوي 100 سنتيمتر، 1 سنتيمتر بيساوي 10 مليمتر، and 1 meter equal 1000 مليمتر. كيف هيدي جبناها؟ أنا بدي أحول 1 متر لمليمتر. لاحظون أنا شو رح أعمل، رح أكتب مليمتر، حط equal. إذا بدي أحول سنتيمتر لمليمتر شو قلنا؟ كل سنتيمتر بيساوي 10 مليمتر، فإذا هيدا بدي أضربها ب 10، right؟ وش اتفقنا؟ When we multiply by 10 we add 0 to the right، فبصير عندي ال 100، هيدا ال 100 وبحط لها 0، فشو بتصير؟ 1000. فإذا 1 meter equal 1000 millimeters. Activity 2. So we continue our lesson, units of length. Activity 2. Here are length expressed in different units. Put them in the table of the units, one digit per block. Okay، فاذا عندي هيدا ال table وهون كاتب لي ال length وبدي احطهم بقلب ال table. عندي 7 سنتيمتر، فبحط 7 بال digit of centimeter. 0 مليمتر or 70 مليمتر، فبحط 7 و0 بال millimeters. Okay، بتصير 70. هيدي اللي هون سنتيمتر هي tens of millimeters، فاذا عندي 7 tens of millimeters، يعني عندي 70 مليمتر. Okay، والباقيين رح اصفهم بنفس الطريقة. هلا هون عم بيقول discover the column of meter وكيلومتر. بدي الاقي ال column of meter. طيب، نحن بنعرف هيدي السنتيمتر، ونحن بنعرف انه ال 100 centimeters equal 1 متر، فاذا انا بدي ادور على ال hundreds of centimeters. فاذا هيدي سنتيمتر، هيدي tens of centimeters، وهيدي اللي هون بتكون 100 سنتيمتر. Okay، فاذا هال 100 سنتيمتر شو بنسميها؟ متر. Okay، فاذا عرفنا وين المتر. هلا بدي اعرف وين الكيلومتر. نحن قلنا قبل إذا بدي أحول من كيلومتر لمتر، فإذا 1 كيلومتر equal 1000 متر. فإذا بروح لعند المتر وبدي أشوف وين ال thousands of meters. فإذا هيدا 10 متر، هيدي 100 متر، وهيدي 1000 متر. فإذا عندي 1000 متر شو بحط؟ كيلومتر. فإذا هيدا ال column هو the column of kilometers. بعدين السؤال بيقول what are the missing units between millimeters and kilometer so that the table is complete. يعني أنا بعد في عندي units ما حطينا فيهم شيء، في هيدي ال unit وهون في عندي unit وهون في عندي unit، هيدول بدي أعبيهم، بدي أعرف شو هني أسماء هيدول ال units. okay، فإذا نحن عرفنا المتر، السنتيمتر، المليمتر والكيلومتر. بعد في عندي 3 blocks بدي أعبيهم. فإذا هون بنحط ديسيمتر، ديكامتر، وهكتومتر. طيب، فإذا هيدي بنقول عنها كيلو، هكتو، دكة، وهيدي اللي هون هي ال base يعني المتر، ديسيمتر، سنتيمتر، وملي متر. هلا خلينا نشوف انه القريبة على السنتيمتر بنقولها ديسي. okay، هيدي dm قريبة على السنتيمتر فبنقولها ديسيمتر، واللي بتكون على الشمال بنسميها دكامتر. okay، وهون بنسميها هكتومتر. هيدا ليش زعلان؟ Not easy to memorize. كيف أنا بدي أحفظ هيدول ال prefixes أو هيدول ال units بالترتيب من الكبير للصغير؟ الكيلومتر هو الكبير والمليمتر هو الصغير. كيف بدنا نحفظهم؟ It's not easy to memorize. هيدا بده يساعدنا انه نحفظهم. مين هيدا؟ King Henry. وهيدا كان يشرب، King Henry كان يشرب chocolate milk. كيف رح نحفظ او كيف رح يساعدونا؟ رح نقول هيدي الجملة مع بعض. King Henry died by drinking chocolate milk. هيدا ال King Henry died by drinking chocolate milk. إذا جينا كتبنا هيدي الجملة وحفظناها بصير سهل علينا نحفظ هيدول ال units بالترتيب. فإذا King يعني بناخد حرف ال K كيلومتر، هنري بناخد حرف ال H بنقول هكتومتر، died ديكامتر، by يعني ال base، نحن عم نحكي عن المتر، هيدا metric system، drinking بنقول ديسيمتر، chocolate سنتيمتر، milk مليمتر. okay، فاذا هيدي الجملة بتساعدنا انه نحفظ ال units of length بالترتيب. فاذا King Henry died by drinking chocolate milk. Unit conversion، بدي حول هال units بين بعضهم. إذا أنا عم بنتقل من الكيلومتر للهكتومتر، يعني إذا عم بنتقل one step، one step we multiply by 10. okay، إذا عم ننتقل one step من الكبير للأصغر منها دغري نضرب ب 10. إذا عم بنتقل two steps، 1 2 بضرب ب 2 zeros يعني 100. 1 2 من متر لسنتيمتر عندي كم step؟ عندي 1 2. okay، يعني 2 steps يعني 2 zeros يعني 100. 1 2 2 steps يعني 2 zeros يعني 100. okay، اذا بدي انتقل من ديسيمتر لمليمتر كمان عندي 1 2 2 steps يعني 100. فاذا we multiply by 100. كمان unit conversion، اذا عم بنتقل 3 steps، فاذا من كيلومتر لمتر عندي 1 2 3 steps، 3 steps يعني 3 zeros يعني 1000. كمان اذا عم بنتقل من متر لمليمتر 1 2 3 steps يعني 3 zeros يعني 1000، we multiply by 1000. من هكتومتر لديسيمتر 1 2 3 zeros 1000. Explanation. نلاحظ هون بالكتاب عطاني هيدا ال explanation. To measure length we refer to four units اللي كنا بنعرفه من قبل: millimeters بنختصرها mm، centimeters بنختصرها cm، متر بنختصرها بحرف ال m، الكيلومتر بنختصرها بحرف ال km. This year we are going to complete them by three new units: decimeter dm، decameter dam، hectometer hm. وهون في عندي 1 سنتيمتر بتساوي 10 مليمتر، 1 متر بتساوي 100 سنتيمتر، و 1 كيلومتر equal 1000 متر. هيدول بنعرفهم من قبل. 1 متر بيساوي 10 ديسيمتر، 1 ديسيمتر 10 سنتيمتر، 1 ديكامتر 10 متر، 1 كيلومتر 10 هكتومتر، 1 هكتومتر 10 ديكامتر. Result. فإذا صار فينا نحفظ هيدول. في عندي هون المتر هو ال base، وعندي هال units كلهم بدي احفظهم بالترتيب. هون كان عندي King Henry died by drinking chocolate milk. كيلومتر km، هكتومتر hm، ديكامتر dam، ديسيمتر dm. Okay، فاذا بالديكامتر في حرف ال A بنحط ال A، بالديسيمتر ما بنحط ال A. سنتيمتر cm، مليمتر mm. وبنلاحظ كمان إذا أنا بدي أحول من unit للأصغر منها we multiply by 10، من unit لل unit الأصغر منها مباشرة، يعني عم بمشي 1 step 1 step، يعني عم بضرب بقد إيه؟ عم بضرب ب 10. إذا عم ننتقل 1 2 3 steps، يعني من كيلومتر للمتر، يعني عندي 1 2 3 steps، يعني 3 zeros، يعني 1000. وإذا عم بنتقل من المتر للمليمتر 1 2 3 steps، 3 steps يعني 3 zeros، يعني كمان we multiply by 1000. Thank you.